مرحبا بكم. بما أننا في فترة الحجر الصحي فبالتأكيد أنت تبحث عن أفضل تمارين الجسم الكامل وبدون معدات في المنزل فقط. وها أنت قد وجدت الفيديو الصحيح، لأنني سأقدم لك أفضل تمارين الجسم كامل في المنزل. وفي آخر الفيديو سأعطيك بعض النصائح المهمة جدا لتضخيم عضلات في المنزل. إذا اتبعتها حتما ستحصل على نتائج رائعة، لذا تأكد من مشاهدتك الفيديو إلى الأخير. فلنبدأ. في هذه التمارين سنحتاج فقط إلى حقيبة ظهر المملوءة بأشياء ثقيلة لرفع مستوى التحدي. أما بالنسبة للمبتدئين فمن الأفضل لعب هذا التمرين بوزن الجسم فقط. Shoulder tap push-ups. هذا التمرين للضغط على الكتف يركز على الذراعين والصدر. أولا ابدأ بهذا الوضع كما هو في الفيديو مع اتجاه اليدين تحت الكتفين والقدمين بعرض الورق. إبقاء عضلات البطن والساقين مشدودة أثناء خفض صدرك ببطء نحو الأرض مع ثني المرفقين. قم بالزفير أثناء الدفع للخلف لإطالة الذراعين، ثم ارفع يدك اليمنى للنقر على كتفك الأيسر في الأعلى. كرر ذلك مع النقر على الذراع الأخرى. كنيلينج أرنولدز. هذا التمرين أيضا يستهدف عضلة الكتف لكن من جانب واحد فقط، يعني تعمل على أحد الأطراف فقط في كل مرة. أولا اجلس بهذه الطريقة أو يمكنك إحضار كرسي والجلوس عليها. ضع الحقيبة في الجزء العلوي من اليد ثم ادفع الحقيبة للأعلى 180 درجة. عد ببطء لوضعية البداية وكرر وكنصيحة مني. في طريق العودة إلى وضع البداية توقف عندما يكون ذراعك العلوي موازيا للأرض. اجعل هذه النقطة النهاية. ابقى هناك لمدة ثانية ثم ادفع إلى الأعلى إلى التكرار التالي. هذا يزيد من الوقت الذي تقضيه العضلة الخاصة بك تحت توتر. باك بول ثروس. للقيام بهذا التمرين قم بالثبات على هذه الوضعية وضع محفظة الظهر على الأرض في جانب واحد من جسمك خارج وأسفل الكتف مباشرة. تأكد من أن يديك تحت كتفيك واجعل قدميك أو ركبتيك أكثر اتساعا لتمنحك المزيد من الاستقرار. كلما اقتربت من قدميك كانت الحركة أصعب لأنه لن يكون لديك قاعدة عريضة أو مستقرة. ثم بيد واحدة تحت جسمك التقط الحقيبة واضغط على عضلات الأرداف، ودون تدوير الوركين اسحب الحقيبة ومررها إلى الجانب الآخر من جسمك. حاول ألا تدع وركيك يدوران أو مؤخرتك تصعد إلى الأعلى وأنت تسحب الحقيبة ذهابا وإيابا. أيضا لا تدع الوركين يتدلى. بير كرولز. هذا التمرين هو حركي لوزن الجسم، يستخدم القوة في الكتفين والعضلات الرباعية وعضلات البطن. يبدو مشابها جدا لزحف طفل، ولكنه يتطلب منك تحمل الوزن على يديك وأصابعك بدلا من ركبتيك. للعب هذا التمرين ابدأ بهذه الوضعية التي في الفيديو، وارفع ركبتيك بحيث تكون بزاوية 90 درجة وحافظ على ظهرك مسطحا ورجليك متباعدتان مع عرض الذراعين وكتفك. ثم حرك إحدى يديك والقدم المقابلة للأمام أو الوراء مسافة متساوية مع البقاء منخفضا على الأرض. قم بالتبديل الجانبين وتحريك اليد والقدم المعاكس. كرر الحركة بينما يتناوب الجانبين. سبليت سكوات. هذا التمرين يستهدف عضلات الأرجل. ضع حقيبة الظهر وبها بعض الأشياء الثقيلة لتضيف الأوزان للتمرين، وضع طرف قدمك اليمنى على حافة المقعد بينما ساقك اليسرى أمامك على بعد 3 إلى 4 أقدام من المقعد. اسحب شفرات كتفك وافرد ظهرك، ثم اجلس مع ساقك اليسرى حتى تصبح ساقك موازية للأرض. استنشق خلال هذا الجزء من التمرين الآن. قف ولكن لا تغلق ركبتيك في الأعلى وقم بالزفير. كرر ذلك مع العدد المطلوب من الأفضل بين 12 و 15 تكرارا. ثم ضع طرف قدمك اليسرى على حافة المقعد وقم بعمل التمرين مع ساقك اليمنى. ابدأ بوزن قليل جدا، أو إذا كنت مبتدئا فمن الأفضل عدم استعمال حقيبة الظهر. حاول عند قيامك بالتمرين أن تبقي ظهرك مستقيما وسحب الكتفين لضمان توازن الأمثال. فرونت سكوات هول جامبس. في هذا التمرين قف مع وضع قدميك في عرض الكتفين مع وضع حقيبة الظهر في يديك. استنشق بينما تخفض الوركين للخلف وللأسفل ببطء بهدف إبقاء فخذيك أعلى قليلا من ركبتيك.
بعد ذلك قم بالزفير والرجوع لوضع البداية مع قفزة صغيرة للأعلى كما هو في الفيديو. هذا التمرين هو للجزء السفلي من الجسم الذي سيقوي ساقيك وأردافك وخاصة عضلات الفخذ والمؤخرة. تركش جيت أبس. هذا التمرين كامل للجسم يزيد من استقرار الجذع والقوة الحركة المعقدة للغاية، وتتطلب قوة الجزء العلوي من الجسم للحفاظ على الوزن الزائد وثبات الكتف، وقوة الورك لرفع جسمك عن الأرض، لذا لا أنصح بها المبتدئين. أولا تستلقي على ظهرك بشكل مسطح وتمسك الحقيبة بيدك فوق رأسك، ثم مع إبقاء ذراعك ممدودة تماما تقف، بعد ذلك تعود إلى وضع البداية وتفعل ذلك مرة أخرى. تركش جيت أبس. هذا التمرين يستهدف عضلة البطن. حاول أن تفصل القدمين عن الورك، واجعل مرفقي عرض الكتفين وتحت الكتفين مباشرة. شكل خطا مستقيم من الكتفين إلى الكعب. قم بإمالة الحوض للجوانب قليلا كما هو في هذا الفيديو مع الحفاظ على ثبات الوركين. ماونتان كليمبرز. لا شك أن تسلق الجبل سيكون تمرينا شاقا لمعظم الناس، ولكن ماذا لو كان الجبل هو الأرضية؟ هذا هو المفهوم وراء هذا التمرين، وللعبه أولا انزل إلى وضع الضغط العلوي لدعم وزنك على يديك وقدميك. اجعل ذراعيك مستقيمتين وساقيك ممتدتين. حافظ على كتفيك ورجليك وقدميك في خط مستقيم طوال الوقت، واجلب ركبة واحدة نحو صدرك ثم أعيدها إلى وضع البداية. كرر الحركة مع رجلك الأخرى ثم استمر في تبديل الساقين طوال التمرين. بيربيس. هذا التمرين قم بتطبيقه كما هو في الفيديو بالضبط، فهو واحد من أعظم تمارين القلب، فهو يساعد في ارتفاع معدل ضربات القلب ويقلل من فرص الإصابة بنوبة قلبية، ويبني قدرتك على التحمل، وأيضا يمنح القوة لجسمك كله، ويساعد أعضاء القلب والأوعية الدموية على الأداء بشكل أفضل. لكن يجد العديد من الأشخاص صعوبات أثناء القيام بذلك بطريقة مثالية، فكل ما عليك هو الاستناد مباشرة إلى وضع السكواد، ثم انزل إلى الأسفل، وضع يديك في وضعية تمرين الضغط، وقم بضغط واحد ثم عد إلى وضع السكوات واقفز في الأخير. بايسيكل سيت أبس. في هذا التمرين ابدأ بالاستلقاء على الأرض مع الضغط على الجزء السفلي من ظهرك بشكل مسطح في الأرض، وارفع رأسك وكتفيك فوقه قليلا. ضع يديك جانبي رأسك واحذر من سحب رأسك بيديك في أي وقت أثناء التمرين. ارفع ساقا واحدة عن الأرض ومدها للخارج، ثم ارفع الرجل الأخرى وثني ركبتيك نحو صدرك أثناء القيام بذلك. قم باللف بحيث تأتي الذراع المعاكسة نحو الركبة المرفوعة. لا تحتاج إلى لمس الكوع إلى الركبة، وبدلا من ذلك ركز على التحرك من خلال قلبك أثناء إدارة جذعك. يجب أن يظل مرفقك في نفس الوضع بالنسبة لرأسك طوال. قد يكون من الأفضل التفكير في الكتف إلى الركبة أثناء الحركة بدلا من الكوع إلى الركبة، واخفض ساقك وذراعك في نفس الوقت أثناء رفع الطرفين المعاكسين لعكس الحركة. بيك بريسز. هذا التمرين يستهدف عضلة الذراعين والصدر والكتفين. للعبه ادخل في وضعية الضغط بحيث تكون يديك أوسع من عرض الكتفين. انحني عند الخصر وارفع كعبيك عن الأرض مع إبقاء ظهرك مستقيما بحيث يشكل جسمك شكل حرف في، رأسا على عقب. انحني إلى مرفقيك لخفض رأسك نحو الأرض، ثم ادفع بقوة إلى وضع البداية. جامبين سكواتس. ليس كل تمرين جيد يحتاج إلى أن يكون معقدا للغاية، فهذا التمرين البسيط وله فعالية كبيرة على عضلات الجزء السفلي من الجسم. للعبه قف واجعل قدميك عرض الكتفين. ابدأ بعمل وضعية السكواد، ثم اقفز للأعلى عندما تهبط. اخفض جسمك إلى وضع السكواد بهدوء، ولكن تأكد من استخدام قدمك بأكملها للقفز وليس فقط أصابع قدميك. دابس. هذا التمرين يستهدف عضلة الترايسبس اللعبة. قم بوضع يديك خلفك على كرسي بحيث تكون أصابعك متجهة إلى الأمام. مد ساقيك وابدأ في ثني مرفقيك. اخفض جسمك حتى تصبح ذراعيك بزاوية 90 درجة، ثم ارفع جسمك لأعلى حتى تصبح ذراعاك مستقيمتين وكرر. عند القيام بهذا التمرين قم بجعل كتفيك للخلف، وافتح الصدر، وضع يديك تحت كتفيك مباشرة، واستنشق أثناء ثني مرفقيك وتنفس أثناء تمديد المرفقين، وارفع نفسك للأعلى. كما وعدتك في أول الفيديو، أنا سأقدم لك نصائح عن تضخيم العضلات في المنزل فقط.
إن اتبعتها ستحصل حتما على نتائج رائعة، فلنكن متفقين على أنك يمكن أن تبني وتضخم عضلاتك في المنزل، لكن النتيجة لن تكون بنفس الكفاءة التي تتم في النادي، ولكن الأمر ممكن جدا، وذلك يتم من خلال مراعاة أمرين: أولا الغذاء، والثاني رفع الأثقال، فهي مسألة تكاملية، بحيث يكون الدايت الخاص بك متوازنا وبرنامجك التدريبي متوازنا وملتزما بهم. بالنسبة لبرنامجك الغذائي فعليك أن تحسب السعرات الحرارية التي تحتاج في يومك، ولكي تتمكن من تضخيم العضلات يجب عليك رفع عدد السعرات الحرارية المطلوبة ب200 سعرة في الأسبوع الأول، وبعدها سترفعها ل500 سعرة حرارية. مثال: استعملت الحاسبة ووجدت أنه وجب عليك تناول 2000 سعرة يوميا، إذا ستقوم برفع هذا المعدل ل 2200 سعرة في الأسبوع الأول، ثم إلى 2500 في الأسبوع الثاني. أظن أنك تتساءل لماذا لا أرفعها ل 2500 دفعة واحدة. جسمك لا يحب التغيرات الكبيرة، كل شيء لها علاقة بالجسم، يأتي شيئا فشيئا. الأمر نفسه مع التمرين. في اليوم الأول يقول لك مدربك لا ترفع أوزانا حتى لا تتعرض للإصابة، العب بالخفيف حتى يصبح جسمك مهيئا ومستعد، لذا لا تستعجل، فالنتائج تأتي تدريجيا وليس دفعة واحدة. وإذا وجدت مشكلا في حساب السعرات اترك لي سؤالك أسفل الفيديو في صندوق التعليقات وسأساعدك. ولا تقلق، ما زال هناك العديد من الفيديوهات الأخرى التي سنتطرق فيها لكيفية إعداد الدايت الخاص بك بالتفصيل. الشيء الثاني هو البرنامج التمارين. صديقي، أنصحك بأن تشتري الدامبلز والبار بالأوزان التي تريد، لأنها ستساعدك كثيرا في تمريناتك، وستجد على القناة العديد من التمارين في المنزل لجميع عضلات الجسم سواء بالدمبلز أو بدون معدات. ولا تنسى أن تشترك في القناة، وفي الفيديوهات القادمة سأضع لك برامج تدريبية لجميع العضلات بالدمبلز فقط.